كيف تحول صورتك إلى GTA؟ السلام عليكم متابعين قناة علمني أكثر لشروحات التكنولوجيا. بهذا الفيديو راح أشرح لكم كيفية تحويل صورتك إلى GTA. قبل ما أبدأ شباب حط لايك فيديو واشترك بالقناة وفعل الجرس حتى أستمر وياكم. لتحويل صورتك إلى GTA راح نستخدم تطبيق PicsArt. هذا التطبيق متاح للأندرويد والآيفون. أول طريقة اضغط على زائد لإضافة صورة، وبعدين اضغط على كل أو اختار صورة، وبعدين جيب صورتك لتحويل إلى GTA. اضغط على إضافة الصور وجيب صورة اللي تريد تسويها GTA. كمثال أنا راح أسوي صورة القطر الغالي، وبعدين اضغط على قطع، وبعدين اضغط على شخص وحدد الصورة كله. حدد الصورة كله، وبعدين اضغط على احفظ، وبعدين اضغط على تأثيرات، اضغط على فني، وبعدين اضغط على تنوين زيتي، واضغط على سهم اللي موجود داخل المربع، وبعدين الشريط الاول سويها 22، وبعدين تعال على سحر، وبعدين اختار فيز. بعدما سويت هيك صورة اضغط على تطبيق. لكتابة GTA اضغط على لاصق، اضغط على لاصق، وبعدين في خانة البحث اكتب GTA وبعدين اختار اي واحدة من هذول تريده. كمثال انا راح اختار هاي. لحفظ صورة اضغط على تطبيق، وبعدين اضغط على هذا سهم. طبعا شباب بهاي الطريقة راح تحول صورتك إلى GTA. وصلنا إلى نهاية فيديو، لا تنسى لايك فيديو واشترك بالقناة وفعل الجرس حتى استمر وياكم، والسلام عليكم.